أهلنا الطيبين، أهلنا السمحين، أهلنا الزينين. وطن حتى الشعر ما قال بتتمطق حروف ونغم، وانا المفطور عليه حبك بدودر يومي في حروفك وقجك ليه مقاطع شرك عليك تتفلت المنوات. عريس يوماتي بتبشر مجرتك بالفضيلة دوام دقر ليك بالعديلة. سي أهلنا الطيبين، أهلنا السمحين، أهلنا الزينين، تاني جيناكم وحلقة جديدة من أنفاس البوادي. جرار قد نمو فطاح للدوبيت، معانا ناس مميزين غنايين بالحيل، الطيب والدقشة الهمباتي. حبابك ألف. يا أخوي الوسيلة، حبابك وحباب جميع المشاهدين. كمان معانا زول جميل جدا مميز، الطاهر أبو قرون. مرحب بك. حبابك والله لا بل حبابك يكمل. ومرحب بك حبابك كلف صم والباقي فكه، وحبابك لا من الحباب يكمل. كمان معانا فنان جميل جدا، الخير البدوي. مرحب بك والله العظيم. مرحب بك والله 200 ما 100 والله. الله يخليك، مرحب بك. تسلم كثير، ومرحب بالمشاهد الكريم. مرحب بك والله العظيم. نحب نحييك كمان وبنحيي تسلم. زول جميل جدا معانا، هو مزين حلقتنا محمد أحمد حبشي، الزول العازف على آلة الأورجن. مرحب بك كثير. نحن بنحييك أهلنا الطيبين، أهلنا السمحين، أهلنا الزينين. كل يوم جديد مبروك عليك يا بلادي، وتنعم بالسلام عاصمة وسفوح وبوادي. إن ضليت في حلي ولا قفيت غادي، حبك زادي في الترحال وشوق في فؤادي. الطيب. تحية لكل الشعب السوداني، وبنبارك له بالنصر الكبير ده ودولة جديدة وسودان جديد. وبنقول الناس هم أصبح في العواطف ديما، وأنا همي الكبير غايته الكريم بعليم. سودان الصبي حوالي يوم يليم، وكل ما نقول هدت نلقاها ذات تأزيمة. والشعب الصبر بيعاني ليه سنين، وكيف يتحمل ريس وما بنزين. ضوقتوا الهوان والذل يا أخ كينين، وكيف بتقابلوا يوم جرد الحساب بعدين. كتير وكتير مآسي والله ما بتنعد غلا في كل حاجة، ويوم زايد العد. كتير زودتها ريسنا فت الحد، وتنقد الرهيفة وأصله ما بتنسد. وبلد حالة كل يوم طين في طين، ما بتتصلح إما بقينا متحدين. الذل والفقر والقهر في هالحين ما بتنعدل إما متنا جد واقفين. في الناس اللي بيقولوا أن إحنا مو ناضلين، ما كلهم حقيقة في النضال ثابتين. في النوع اللي يعارض وينضرب سيختين، وفي النوع اللي يبيع لقضيته ب2000. أخير نكون أبشر والله، أخير نكون في خطوطنا ناس واضحين، وما نكون بنتكلم ولقوانا ما فاعلين. تكون قوتنا في وحدتنا وجد صامدين، ومصيبة تخاذل نمرق جميع سايرين. الموت أصله جايك كان مرقت قعدت بالجوع والفقر كل يوم يتمددت. أيا السوداني بالجود والشهامة عهدت، مالو الليلة لهذا النظام والستة. كل اللي في الوطن مو عاجبه طب الحاصل، والموت بالجمل كل يوم يطب متواصل. الحق تب بقوله دون غموض وفواصل، نار الثورة ما بتموت زحيحة مواصل. أنا لاني سياسي ولا رايد الساسي، أكل أحزاب نمونة ومخرب ساسي. المدونة بالغي والخيابة دناسة، وينو الليلة دوركم في النضال وفراسة. الدور الحقيقي للحزب ونضال يمرق كله كان تصفوا فيه رجال. نضال الفيس والواتساب شوفوا بداله ما يقدمنا كان يزيد الوضع في حاله. والسودان بلد أحرار وما هو أرقة، كرما فينا لا من ضيفنا طب شقة. بلد إلا الترك كم من رؤوس شققة، يا طول غير نزال جهل الخليج محقة. أبشر بالخير. والسودان ده كله رجال خصال عجيبة، بتلقى الكف عطاية ودوام بصيبة، كله اخوان ومعروفين دوام بالطيبة، إلا خصالنا كان نقرب محال بنسيبة. يا سلام يا أخي، يا سلام عليك. دي خصال السودان وأهل السودان. ونحن بنحيي السودان بشعبه وتراثه وعزه وأرضه وشموخه وكبريائه. وجيتك طوالي يا أبو قرون بابك ألف والله، عشان أقول لك أن إحنا قمنا بنتور قبيلة ورانا، ونحن بندخل العك الكتف دخانا، نحن دارنا بنعزه ونكوسه برانا، والكاذانا بنعشيه ذل ومهانا. بشر حر. تبشير بالخير. ونحن الفينا شيمات المكارم تامة، ونحن سيوفنا لفكرة عدوها الطامة. نحن نقومنا بتهامنا الخلايق عامة، ونحن سيوفنا يوم الملاطة مسامة. ابشر بالخير. نحن نفوسنا من فعل الحرام مسدودة، إيه. وما تحكرنا يوم للفارغة والمقدودة. نحن اللي في القماش سيفهم سحابة وندودة، ونحن صغيرنا باتع برقع المقدودة. ابشر بالخير. ونحن كرمنا فات في وصف حاتم طي، ونحن ضيفنا بيتبطر مرارة وشي. نحن كرمنا معروف في المدن والصي، ونحن اللي يعدونا مخلفين الكي. اي ابشر بالخير. ونحن اللي يعدونا بنبقى حمض المر، وثابتين في المحاص عشان ما بنتر. ونحن بنزعل الحرم حديدا حر، ونحن ونبسط الدعية جباهي شير تبشر قوي. ونحن دربنا للسمتة ونشق عديل، ومنرتل كتاب النو لاخر الليل. بالحيل. نحن نبعنا متوارثين جيل عن جيل، ونحن الشعراء حد ما قال فوقنا قليل. يا سلام. ونحن الخير ندافق مستحيل ما بجيف. ونحن كرمنا معروف في الحضر والريف. نحن الشكر هينا وهن كرم الضيف، ونحن ما نشيل هم الخريف والصيف. يا سلام. ونحن نفرتق الجبل اللصم العاتي. ونحن جبار للمظلوم حسم الخاتي. نحن ضربنا فوق راس الخصيم تواتي، ونحن اللي المكارم يود قلوبنا تهاتي. ونحن صغيرنا فارس ما هو لوين ولين، ونحن كرمنا فات البرام وبين. نحن السبت نحن كرام نحل ونبين، ونحن السيف يوم النايب حد وزين. ونحن لامن نحن تكمل ذاته، ونحن نقوم نعدك من الجماعة الماتت. نحن عدونا تنشق يوم لغانا الهات، وما فينا البي الغدر وبخالي اخواتي، وما فينا البي الغدر وبخالي. بالخير والله العظيم. ابشر قوي. ومثلكم قل والسياسة ستر في الواجبات نشاط اجل. صبيكم ما قنت من نايب حاشا، وكل واحد بمر للواقعات جبل. موتل تبشر قوي الخير. بعد البشيرة دي طوالي نسمع نحن. ابشر بالسمع. نسمع شنو؟ ابشر بالخير. تسمع من سافر مشيت كلمات السر ابو النور. من سافر مشيت والحاني انا السر ابو النور والحاني. تحية من هنا يعني. نحن بنحييه تحية كبيرة الشاعر السر ابو النور، الله يخليك. السر ابو النور. تعلم الله. يا سلام عليك. يا سلام عليك يا الخير البدوي على هذا الجمال وعلى هذا الإبداع، ليك التحيات الزكيات. لك التحية والله. أهلا الطيبين، أهلا السمحين، أهلا الزينين. إحنا لسه معاكم وحلقتنا متواصلة معاكم، جيناك حبابك ألف عشان نقول لك ذهبا غايته يا السامعين ريته خرابة صيد طرح ساي ما فيه جد عزابة. يا حليل الخدود هندون كريب جذابة، وحليل الزرق فص وبرو رقابة. يا سلام يا سلام. أبشر بالخير الطيب. هي تحية لكل الدهابة عموما، كل الدهابة نحن بنحييهم تحية كبيرة والله. نحيي الأخوان، نحيي تاية أولاد الدندر في دلق المحس. وغايته مشيت لي أيام كده عديت فيها، وبقول كم في الدنيا يتشاقينا ضقنا مرايا، متى كنا من جنبينا دمنا فايد، الدرب اللي بودي هلاك وخلك حاير، خدناه فرسة ليه ستم خضوض وضفاير. بعد ما كنا فوق العز غرقانين، هسع قمنا لدلق المحس مارقين، عانينا الذهب ولله طبش أحدين، نضرب غني نرجع لله الغانمين. آمين. والذهب اللي بعزوه الحريم شان جاهن، تفت نالي يا جبر الله شان رضياه. يا سلام. الما بعزهن يكرم غصم مسواهن، يبقى تراه مو راجل كريم وفاهن. أي والله العظيم. والذهب المخاطر تلوع الإنسان، فيه الصي وكتاحته وريح سلمان، اللي بيارك الليل الدميس حلكان، ما بيدخلها راجل الا قلبه ملان. ابشر بالخير، تبشر قوي والله. ابشر تبشر والله. والذهب الوسيلة اللي قالوا فوق المال، لاقيت فيه اخوان من مدن حلال بالحيل، رغم خواطر وضربت المحال محال، مليان الا بمعدن تلوب رجال. يا سلام. كل منانا يا رب يا كريم ترزقنا، ومن فيض فضلك الخاص يا كريم ضوقنا. امين. الذهب اللي حرزناه في مناجمه علقنا يا رب في فدورة يا رب يا كريم ترزقنا. امين يا رب، امين يا رب. وبقول ثاني في الذهب، بقول سيد النسبة زي ما قال ود ادريس، تلقاه ليل نهار شغال في الحجر تهريس. اي بالحيل والله. أكان المولى هون في وردة نفس الكيس، تسمع به وسوى عمارة في باريس. والله العظيم. و برضه كنت بتسمع بالذهب الليلة بتحاكوه، فيه كثير اللي انقشع علينا كوه، فيه الجنة بكم كيلو يتساكوه، وفيه الخلة كل الحل يتباكوه. اي والله. يا اخي الله يحييك وخليك. والذهب بطاطا قاحلة ما بمشوه غير ناس فحول وفطاحلة، أرض قفر مدحية وتعيسة وما أحلى فيها كنوز بخيتة على الرزينة وكاحلة. يا أخي لك التحيات ولكل الذهاب، نحن بنحييهم فرد فرد. الطاهر أبو قرون، بابك ألف، أن إحنا جايينك وقالوا أي زول وبيته، وأي زول ووطنه، وأي زول وأرضه، وأي زول وقبيلته، وأي زول وأهله وناسه. نعم. القبيلة، الأرض، البيئة، وطاتك، حلتك بتمثل لك شنو؟ والله بتمثل لي كل شيء. والله بركة الغربية ناقصة بعض الخدمات، وأنا قمت رسلتها في شكل رسالة. طيب. وبهديها لكل الولايات اللي ما جات خدمات. نعم، لكل أهلك كمان بنحييهم ونحن تحية كبيرة. بحيي كل بركة الغربية وخاصة الصندوق بركة الغربية. طيب. وأقول ألف تحية لساسة البلد وكبارة، ولينا بركة يا مولاي تزيد مقدارة، بالخدمات جميعا تم استقراره، وبعد الغرزة وقفت الحكاية خبارة. بركة يا رب تحفظها وتكفيها جرح السادة، وبركة من اللي بيجيب خدمات غير أولاده، بغافتي بكتب والأماني مدادة، والخدمات تصنع والموي من عدادة، مدة طويلة نشرب في المياه المالحة، والخبر الكرام قالوا نقول غير صالحة، نشرب فيها في صرة وجوها، قال حياة حلوها يا سوونا دار في صالحة. بركة حقيقة هي محتاجة لاستقرار، قبل ما يجيها شارع اسفلتي والله مطار، دارين مويه دارين ثانوي وتيار، وحلوا مشاكل اللحم والعشير والجار. يا ليتنا قاعد اللي جاية الميزان، وشايف ظلامنا كيف ورنا بالجركان. سأل رب العباد الواحد المنان تجينا المويه ونكمل ناقص العمدان. امين. أربع مجالات لابد من تحقيقي، مويه وكهرباء والعال يبقى رفيقي، علاية المرض بيسهل علينا طريق، المطر ما جانا والبراق بضوي بريقي. دارين يا شباب نهتم بالموضوع بخص المنطقة ويبقى لنا زي مشروع تنمية الفريق ونظافته كل أسبوع، نحارب قصة النايل وكثير مجدوع. يا سلام يا أخي. لابد نبقى حزمة ونتحد يا ناسنا، وغير همة ونشاط ما ظنيت نرفع كاسنا. أمر الموية مدة طويلة شاطي براسنا، وبعد ما نجيب عقبان ما هو قاسي خلاصنا، وبعد ما نجيب عقبان ما هو قاسي. يا أخي والله ده كلام سمح، وده كلام مليان قيم ومليان رسائل كبيرة جدا. احنا بنحييك على هذه الجرأة وعلى هذا الكلام السمح بالحيل والله العظيم. الخير البدوي، أنا لو جايك عشان أسمع منك حبابك والله، أنت حتسمعني شنو؟ هسمعك زوروا لي الشيخ كلمات أخونا حمد ود العاس، وله التحية من هنا. بنحيي والله الشاعر حمد ود العاس تحية كبيرة، والحانك أنت طبعا. والحاني. طيب نسمع زوروا لي الشيخ. جيبوا لي عجاب الحبيب غادر. يا اخي بنحييك تحية كبيرة جدا الخير البدوي تسلم أخوي الوسيلة على السماحة دي يا اخي. الله تسلم والله. اهلنا الطيبين، اهلنا السمحين، اهلنا الله الزينين، يتسلم. نحن لسه معاكم وحلقتنا لسه متواصلة معاكم، معانا الناس السمحين ديل. وداير اقول لك يا الطيب، المرة دي داير نمشي لمحور تاني، محور جميل جدا، يمكن هو المحور المحبب بالنسبة لنا نحن لكل المشاهدين، أنا متاكد تماما هم كمان بحبوه جدا جدا. وظبية نال مجوزرة ونافرة باهي وريد مر الدلنيس مطافرة مور السنجك المعلوقة بالدوم وافرة هارد حشاية بغير يد للروح ضافرة. يا سلام يا أخي، يا سلام الوسيم. والله الغزل انا بقول بعد ما حلفت وسيلة اغزل تاني، تصهر جهله تقسم قلبي لنصاني. السبب الخلاني سرق النظرة مثل الجاني، عندها نظرة تسقط بشه بس في ثواني. الغزل عالية. أكارتيني ما رتيني باقي جوايا. وما مستني ردك يلي باقي شفايا. كويس. أصل الريدة ما بتعرف حدود ونهاية، بس خليني أفصل لك ريدة برايا. الحب والغرام يا عالية ما بليد، وكل ما تعاند ريدك كل ثانية بزيد. يا سلام. قسم بالخالق الكون والعطاء مديد، ما بخليك إلا الروح تفوت للسيد. عالية جمال وعالية لطافة أيضا ذوق، وعالية فريدة عالية وحيدة دايما فوق، عالية طبيبة عالية فريدة لي معشوق، وعالية البيها أبقى وغير ما يطول. يا سلام. عين عسولة ما فيش في البشر تشبيها، وألف أديبة وطيبة ربنا بالعفاف كاسيها. لام أبشر بالقوة أبشر والله. بالخير. لام لونك كالدرر وزن الخليج بل فيها يا يدها لينا كان مس الجروح تشفيها. ها هايم قلبي سارع عقلي كيف وفيها. الله يعينك. أنا عن نفسي كان لموا البنات بأمانة وجاوبوا الند علوم وتغانى، وخطوهم قسم عالي في فتخانة ما بيصوف طرفك المفرح دبانة. يا سلام. برسل ليكي قلبي وانت عامليه إشارة، بس أرجوك شيليه وعدلي له الدار. كويس. لو أنتنك نجيد تغنيت تعال جدارة خليه يشيل قلبي يرميك فيها وكارة. يا سلام عليك يا أخي. جميل انت يا أخي. سيك بيزيل عني كل أحزاني، وكيسك نايم خلاني يومي بعاني، آيسك فيه بتأمل كتير هداني، وفيسك فيه أبدع ربي جاب انساني. يا سلام. وقالوا عنك زول آليا سكوري، أزولة جميلة مرتاحة واضحة أموري، أجننت الجميع ماني البراي مسحوري، قسم بالله كل الجامعة جت بالدوري، قسم بالله كل الجامعة. يا سلام يا أخي. وماي ماوس نظم فيك السرد والقص because you smart وليونة ومشيتك رص all the future والحاضر اكيد فوق اصل انك باهية الجيل والحشر من فص. يا اخي نحن بنحييك وبنحيي عالية، كل عالية هي عالية رمز الانثى، نحن بنحييها تحية كبيرة جدا، وبنحييك الطيب دوكش الهمباتي تحية كبيرة. ويمكن عندك سر في الاسم بتاع الهمباتي وما الهمباتي ده ربما نجي له بعدين. ابو قرون مرحبا. الله نفس الدرب عشان السمح في البيرك بتمم يومي، وبخش دار اللزاع وببقى شاعر قومي، فقد الصحة جسمي ونواك مقلل نومي في النوح السار لأن مكة كبر كومي، وشان السمح ممكن أعادي كل الكون، لأني أسير هواكي بالغرام ممكون، أنت بكيت ليلة وليلة منك دون، لكن المؤكد يعني أنا المجنون. الله يعينك. وشلينك بكل الشامتين إرهابي، والحصل علي من نار هواك مو غابي، الدعجة مضيب الليل صارات كاوي، 200 يا ربي ليها أكون مشوي معابي، برق الظلم الرعد بالليل كر بسمك يا المراتك في العروق من شرة، مهرك لو يكون دبوك صافي وحرة، ممكن ليها وسافر للبلاد البرة. يا أخي يا سلام. ما بتناطل الحق بجد للغير، وقصدي شريف ومسعاي كله دايما خير، يا الحسن ما كمل ويفتن الفدير، طلبك عندي حاضر لو يبقى لبن الطير، طلبك عندي حاضر لو يبقى لبن الطير. يا اخي نحن بنحييك تحية كبيرة الطاهر ابو قرون. انا داير اديكم فرصة تحية، لانه خلاص الجماعة ديل قاعدين يقول لي خلاص احنا الزمن انتهى المخرجين والكاست، لكن اديك فرصة الطاهر والطيب دكشه، حي من تشاء. والله من هنا برسل تحياتي لكل الشعب السوداني وعامة. الشعب السوداني لسي ولا الشعب السوداني زمان؟ لا الشعب السوداني الان. انا بنحيي الشعب السوداني الان والزمان. الشعب السوداني بس حاجة بسيطة اليوم كدي. بقول الدنيا تتغير كل يوم احوالها. انا عن نفسي خدت دروس وعرفت كيف منوالها. كثير رزقتني من كاس السمح وزلاله، الا حالات اخاويت فيها كم رجاله. يا سلام. وانا خاويت كتير في الدنيا تلوب ورججت، وخاويت اللي بتبلى الضيف سرعة بتعجل، خاويت البخود الحارة مو بتبجل الا الخملة في ارشيفي ما هو مسجل. تبشر بالخير والله العظيم. وناس هيلهم البسمة ورجال حرم ما بيوفيهم القول والقصيد والنم، بيفكوا الضيقة والحسرة وبيزيلوا الهم، خوتهم باقي جوا وجاري فوق الدم. والله اديتهم حقهم صراحة، ان احنا بنحييهم كلهم، اهلك واخوانك وحبانك وجيرانك والناس القراب وكل الناس اللي بيشاهدوك، جمهورك العريض نحن بنحييه تحية كبيرة جدا جدا. الطاهر ابو قرون، تحياتك وصلها لمن تشاء. حبابك والله يحيي كل اهلي ناس بركة طبعا ما بركة تنساهم. الغربية. وخاصة الصندواب. وحيي اهلي في الصندواب جنوب. نعم. وخاصة العم اللصم ود الحويري، له التحيات الزكيات والله. وهو شيخ عرب والله. نحن بنحييه والله تحية كبيرة شديد. ولو تسمح لي ممكن احييه برباعيه، تفضل. اقول له سلام ود الحويري الفارس الدرغام، يا قلبك عطوف وحليم على الايتام، بيتك للضيوف مهله ومغر ومقام، ومكانتك في العرب راسا بقود قدام. يا سلام. ابوك يا امنه لشيل التقيل للزام، ابوك يا امنه دفاع الهدير الزام، في اليوم الكعب السبت هيله تمام ما بندز بلاقي الحارة من قدام. تبشر بالخير والله. ابوك يا امنه فارسا بعد عقرة حوا، ابوك الفوق في الراس الرجال تتحوى، ابوك يا امنه لا بعرف خصام لا عو يبرز قدح ما بتلقاه قاعد جوا. يا اخي نحن بنحييه والله تحية كبيرة، تحيات مليئات، تحيات كريمات، تحيات زكيات، تحيات طيبات، كل اسرته وكل اسرته. كمان الخير البدوي فنان. قبل ما تحيي ناسك انت لازم تورينا عايز تسمعنا شنو بعدين. انا سمعك وعد مني كلمات اخونا عوض محمد الحسن، وله التحية من هنا. اسم الاغنية وعد مني ولا وعد منك تسمعنا؟ وعد مني اسم الاغنية، كلماته والحانه طبعا. كلمات منو؟ عوض محمد الحسن. هي كلماته والحانه. نحن بنحيي عوض محمد الحسن. طيب انت تحيي منو؟ التحية لك والله يا اخونا الوسيلة، والتحيه للمشاهد الكريم، والتحيه للاهل بقرية الفعج حمد الله. نعم بنحييهم الفعج البشير بنحييهم والله. وفي جوز البطاحين. نعم. والتحيه للاهل عامة يعني بدون فرز يعني، والاخوان وين ما كان يعني. وبنحيي الرشيد احمد خوجلي. والتحيه لاخونا الرشيد احمد خوجلي. الرشيد والتحيه لك انت يا الوسيلة يا اخي، الله يخليك ويعليك ويزيدك. التحية لاخواننا الشعراء يعني. مرحبا والله العظيم. تحية. يعني احنا كمان بنحييك. تسلم. وبنحيي جمهورك الكبير وجمهورك العريض، وبنحيي ناسك واهلك وشعبك. تسلم. وكل الناس اللي متابعوك. خلونا انا احيي كمان ناس جميلين علي. اولا خليني احيي شخص جميل جدا متميز، هو زول يفهم ويعي في الشعر، يتذوق الشعر بحيثيات كبيرة جدا، كأنما هو شاعر أو هو شاعر بالأحرى يعني. الجاك محمد حامد عمر جدو فون، لك التحيات الزكيات. كمان أحيي التجاني محمد نور، تحية كبيرة جدا، زول أخونا وعمنا وصاحبنا وكل الحاجات الجميلة. أحيي كمان عاطف صالح جلابية سوداني جلابية، تحية كبيرة جدا. وجعفر ماجيكال وكل cast برنامج أنفاس البوادي، أهلنا الطيبين، أهلنا السمحين، أهلنا الزينين، أهل الناقة والباصور. لحد ما نلقاكم في حلقة جديدة من أنفاس البوادي، أخليكم مع الخير البدوي.